چوبیسویں مساہم عامر چاٹاواڑی متعلم درجہ عربی ہفتم کو دعوت دیتا ہوں، وہ آئے اور ترتیلا بروایت ورش عن امام نافع رحمہم اللہ تعالی تلاوت کلام پاک پیش فرمائے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم باتیں نہ کریں طلبہ۔ بسم الله الرحمن الرحيم استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور فإن الإنسان كفور لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء
يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير إنه عليم قدير أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. ما شاء الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله. ما شاء الله. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. ما شاء الله. إنا جعلناه قرآنا عربيا. ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. ما شاء الله. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم
الكتاب لدينا لعلي حكيم. صدق الله العظيم.